الشوارع ماكو. لا مركز لا تغطيه خابر. الله وكيلك هسه اطلع موبايلك، الله شاهد اطلع موبايلك، لا خابرت وحصلت هسه من تفتر هاي الارض كلها، لا ما اصعد لك على علوه اعطيك ايش تريد. يعني عشيره كاملة ما عشيره الله شاهد ما بيها برج مال تغطيه دوب ابد، مال اثير ماكو. احنا هنا نستخدم اثير، اثير ما عندنا شيء. مدرسه هذا ابو احمد متوسطه عندنا متكاتسه الطلاب، العصر تمشي بالحر، ماكو مدرسه واحدة ينقلون نوبه. طالب على مدرسه ما حصل. اهل حد هالساعة عود منفذينها، هو مشتغل معاملته. اخوي هذا من اللي متى نفذ هذا الصبح تجي الطلاب علاليجها وهي العرقوب باصل وياها لا يذبها بالمدرسة علاليجها. الله يشهد. الكهرباء هاي هاي تشوفها بعينك، هاي كلها طايحة. اغل هوية اغل هوية الله شاهد نظل لنا اسبوع 5 ايام بدون كهرباء. زين هذا بالنسبة الماي شلون؟ ماي تجينا هاي مسوي لنا عود شو اسمه اساله توصل للسدرين ذولا بالسدر الاولين. الاول شيء يوصل، الاول شيء يوصل، والباقي ابو احمد وصل ماي؟ الله يشهد ما وصل ماي من البداية رسالة من اجت، بس اسم ذبوله بوري بالقاع ما وصل. الله يحفظكم ان شاء الله، الله يعزكم. عمي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلون الوضع؟ والله الوضع تعبان. شلون؟ والله استاذ تعبان، احنا نناشد المحافظ اي جهة بالدولة بالمحافظة. زين. شغلتنا تعبانة، لا كهرباء لا ماء، يعني مهجورين ولا كنا عراقيين. احنا لو يسمحوا لنا يهجرونا على محافظة، نطلع لغير دولة، يعني بس يعطونا كتاب ختموا لنا يسمحوا لنا بالخروج. بس تطلع يجونا بايام الانتخابات بيك خير وتدلل وهذا الشارع وكلها سهلة وروح لغادر اللي، بس بالنتيجة يقفل جهازه ولا كأنك عراقي، ما يعرفك ولا يتعرف عليك، يبغى يدير وجهه بس هو مرتاح. ووضعنا تعبان يعني من كل الجهات. زين هاي وضعية الطين هسه يجوز المول ناشفة تمشي سيارة، وضعية الطين وعندي تمشي عندها شلون هاي شلون تطلع بس؟ والله صعوبة، يعني صعوبة حيل صعوبة، يعني ما اقدر اشرح لك الموضوع تعبان. اي والله بس الله يعزك. حتى لو بدون مطر، يعني الطين بدون مطر هسه حرت الدنيا الله يشهد تحر الدنيا بعد سيارة ما تمشي خلاص. ما مو صبخه هذا، اي مو من الحر صبح ماي، بالنهار حر وبالليل برد، مو برد الدنيا ماء. الصبح انت تطلع قوة. هذا ابو احمد مزاليج على قولهم. حرام الله يعزك ان شاء الله، الله يعطيكم الصحة والعافية. الله يحفظك.